عالم الطيور. في هذا الفيديو غادي نوريكم كيفاش تقدموا البيض المسلوق للطيور. إذا كما كتشوفوا غادي نقشروا البيض، نحيدوا له هذا القشور، وهذا القشور ما نرميوهش. هذا القشور ما نرميوهش كما كتشوفوا. هذا كنحاولوا نضغطوا عليه هكا باش يولي لين، ونقدموه حتى هو للطيور باش يكونوا به الكالسيوم، لان فيه الكالسيوم باش ينفعهم في انتاج البيض، وكذلك بالنسبه للاظافر ديالهم كيقدم ماده الكالسيوم. اذا نحاولوا نديروا له بحال هذا الشكل ونقدموه حتى هو مع البيض. غادي نوريكم الطريقه البيض كيفاش نصاوبوه. اذا غادي نحاولوا نحيدوا البيض، نحيدوا له هذا الصفار بوحدو بحال هذا الشكل. هو حيدنا له هذا نحاولوا كامل نحيدوا هذا الصفار بوحدو، لان كاين بعض الطيور اللي كتبغي هذا اصفر البيض، وكذلك بالنسبه لذاك ابيض البيض. اذا تعالوا ناخذ واحد الحكاكه بحال هذا الشكل، ونحاول نحك فيه هذا صفار البيض كما كتشوفوا، باش يسهل على الطيور باش كياكلوه وما يتخنقوش. نقوم بهذه الطريقه في 3 ايام ناخذ واحد 3 بيضات على حسب الكميه تاع الطيور اللي عندي. مثلا غادي تشوفوا انا هاد الكميه نقدم 4 البيضات تقريبا، مجموعه من الطيور كياكلوا باش ما ياكلوش البيض ديالهم، لان الا ما قدمتهمش هاد الماده المحبوبه عند الطيور غادي يبقاو ياكلوا البيض ديالهم. ونجي عاود لهاد الابيض البيض حتى هو كنديروا نفس الطريقه باش يسهل ياكلوه كما كتشوفوا. إذا كما كشفتوا حاولنا نحكو هاد البيض كل واحد بوحدو كما كتشوفوا، وهذا كيسهل على الطيور باش ياكلوا كل هاد. غادي تشوفوا نقدموا هاد الشيء الطيور غادي ياكلوه كامل. قلت ما نساوش دائما حتى هذا نقدموه نحطوه هكا في الصحن حتى هو كياكلوه. بالنسبه للطيور اللي كتكون عندها البيض ولا غادي تبيض، اذا يلاه معايا نقدموا هاد الوجبه للطيور في السلاكه. غادي نمشيو عند الطيور نقدموا لهم هاد الوجبه كما كتشوفوا للسلاكه. فتحوا السلاكه دائما خصنا نغلقوها باحكام. كالوبسيت بيروش، شوفوا الكالوبسيت كما كتشوفوا. لاحظوا هما جاو لهاد الاكله مفضله خاصه الكالوبسيت. كتشوفوا كيجاو كياكلوا. وكذا المحبوبة تاع الطيور خاصة الكالوبسيت. هو غادي يحاول يطلع ياكل. هو طلع. هذا ريكو مولف كياكل عندي، كيجي عندي هاكي كتشوفوا. وهكا كنكسب الثقة تاع الطيور. نحاول مرة نقدم لهم، نبقى معاهم شوية باش يبقاو يثيقوا فيا.
كتشوفوا. كنحاول نكسب الثقة تاع الطيور باش انهم يبقاو يتقربوا مني، وهاد الوجبه هي كيبغيوها بزاف. هذاك الشيء كيطلعوا عندي. هو مثلا داك الكوكتيل الاول هذاك ربيته انا، ولكن الام ديالو ما كتجيش عندي، ولكن ملي جبت لهم هاد الاكله هي طلعت وراها تاكل. تلاحظوا راني شاد هاد الصحن باليد ديالي ومطلعو، وحاولوا يطلعوا باش ياكلوا. غادي يحاولوا حتى الطيور الاخرين غادي يحاولوا يطلعوا ياكلوا، لان ما يقدوش يصبروا قدام هاد الوجبه تاع البيض. كما قلت نحاول دائما نصبر شويه مع الطيور، نحاول نصبر مع الطيور شويه ديالي. ريكو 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 ريكو. كما كتشوفوا غادي نحط لهم هاد الصحن، وغادي تشوفوا كيفاش غادي هو كلشي الطيور غادي يحاولوا يجيو ياكلوا منه. كما لاحظتوا كم وجبه مفضله عند الطيور. اذا اصدقائي، حتى باش ما نطولش عليكم، اذا هذه طريقه تحضير اكله البيض للطيور. وريتكم منذ البدايه كيفاش نقدموا لهم هذه الاكله الى النهايه. وكما كتلاحظوا انهم الطيور كلشي، لا بالنسبه للبيروش لا بالنسبه للكوكتيل، كيفاش كينزلوا ياكلوا كما كتلاحظوا في الفيديو. اذا دائما قلت باش نحافظ على الصحه نتاع الطيور ديالك خصنا نقدم لهم غذاء متكامل. اذا اليوم شفنا كيفاش نقدموا اكلات البيض، وفي فيديوهات اخرين غادي نتكلموا على خصائص طيور اخرى. اذا ما نطولش عليكم، الى اللقاء، واتمنى تبارطاجيو وديروا جيم. شكرا لكم.